عسلامة ومرحبا بكم في قناة سفرة طيبة. اليوم حبيت نشارك معكم بالطريقة اللي نستعملها باش نحضر بها مايونيز بالعظم ولا البيض، يكون بنين وفي ما يحضر. فان شاء الله تجربوا هذه ال recette وتعجبكم، واذا عجبتكم ما تنسوش تشتركوا بالقناة وتضغطوا على الجرس تحت الفيديو باش يوصلكم كل ما هو جديد من قناة سفرة طيبة. وتوا ما نطولش عليكم، نخليكم تكتشفوا مقادير وكيفية الوصفة متاعنا. نستحقوا 20 مليلتر زيت، ما يكونش زيت زيتونه باش ما يجيش المايونيز متاعنا قوي. 20 مليلتر معناها كاس. نحتاجو عظمه كاملة بالابيض بالاصفر، عصير نص قارصه والا حامضه، ملح حسب الرغبة، أقل من نص مغرفة صغيرة تاع قهوة. ونسحقه كذلك لل robot هذا اللي نرحو به les soupes باش تنجح معانا ال recette. يلزم نخلو ال batteur شوية في القاع متاع ال bol هذيكا، ومن بعد تالي نطلعو بشوية بشوية حتى لين يمتزج كل المكونات بكل ما بعضهم. هنا حبيت نضيف له فلفل اكحل، نجمو نزيدو له موتارد، المهم ما يتعداش نص مغرفه صغيرة متاع موتارد. المايونيز متاعي يحضر، فباش نصبو تشوفوا القوام متاعو ولا الخثوريه متاعو. كما تشوفوا يجي خاثر كما هكا. المايونيز متاعي يحضر، فان شاء الله تعجبكم ال recette وتجربوها، وما تنسوش تشتركوا بالقناة، والى اللقاء في وصفة اخرى ان شاء الله.